السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، تحية كبيرة لكم فين ما كنتوا داخل وخارج أرض الوطن. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. إذا وفي تفاصيل هذه الحلقة واللي غادي نقسموها إلى عدة محاور، وفي البداية مع واحد المجموعة ديال رجال الأعمال واللي ممنوعون من السفر، وهذا الشيء بسبب شبهات تورطهم في غسل الأموال والتدقيق، وكذلك فهما كيحقوا معهم في وثائق معاملات واللي كتقدر القيمة ديالها ب 300 مليار سنتيم. إذا وفي تفاصيل هذا الخبر تم منع رجال أعمال ومقاولون من مغادرة التراب الوطني، وهذا الشيء من أجل الاشتباه في تورطهم في شبكة التجار الدولي للمخدرات. وحسب واحد المقال الصحفي واللي حطاته جريدة الصباح، فإن الأمر يتعلق برجال أعمال واللي عندهم شركات للاستيراد والتصدير، واللي كاين المقر ديالها بالضبط بالبيضاء وطنجة والجديدة. وزد على ذلك فإن التحريات الأولية كشفت بأنهم على اتصال بشبكات للاتجار في المخدرات، والأكثر من ذلك الخوت فهما عندهم واحد الحركات مالية مشبوهة واللي تم التبليغ عليها للجهات المسؤولة، وهي اللي كانت وراء قرار تعميق البحث في الحسابات البنكية ديال الشركات والمشتبه فيها. وفي الأخير تبين ارتباطها بشركات أجنبية، وكذلك فهم لقاو تعاملات غير واضحة بين الطرفين، واللي كتأكد بأن هناك تحويلات مالية هامة من الخارج لفائدة الشركات المغربية، وبلا ما تكون حتى شي معاملات تجارية اللي كتبرر هذه التحويلات المالية، بحيث تم تحويل في ظرف 6 أشهر ما لا يقل عن 260 مليون يورو، وبمعنى آخر تم تحويل 300 مليار سنتيم في ظرف 6 أشهر، في حين الخوت أن قيمة البضائع المصرح بتصديرها ما كتوصلش حتى للثلث ديال هذا المبلغ خلال هذه الفترة ديال 6 أشهر. وهذا الشيء اللي خلى واحد الشكوك لدى المشرفين عن البحث، وبالتالي تقرر تعميق التحقيق بالتنسيق مع السلطات البلدان واللي كاينه فيها هذه الشركات الأجنبية والتي تتعامل مع المقاولات التي تم منع أصحابها من مغادرة التراب الوطني من أجل التحقيق في نشاطها الحقيقي. بالإضافة الخوت إلى أن منع هاد أصحاب الشركات من مغادرة التراب الوطني فهو بمثابة قرار احتياطي حتى يكملوا الأبحاث ديالهم، وخصوصا أن صاحب إحدى الشركات الأجنبية واللي سبق له وتورط في تعاملات مع شبكات ديال المخدرات وتم الاكتفاء بتغريمه فقط بمبالغ مالية لعدم وجود أدلة دامغة واللي كتثبت الإدانة ديالو بالاتجار في المخدرات. كما أن الجهات المختصة والمشرفة على هذا البحث ما كتستبعدش أن تكون هذه الشركات مجرد واجهة واللي كتوظف في جرائم غسل الأموال، وكذلك غادي يكون عندها ارتباط بشبكات دولية متخصصة في هذا الصنف من التعاملات. كما أن هاد أصحاب الشركات المشتبه فيها فهم عندهم مقاولات واللي كتدير مشاريع عقارية، وكذلك عندهم عدة محلات تجارية في مناطق مختلفة بالمغرب والخارج، وكتحول هذا النوع من الشركات والمشاريع إلى آليات لغسل الأموال واللي جاية من مصادر غير قانونية، بحيث كيمشيو لها عدد من الراغبين في شرعنة أموالهم المحصلة من تجارة المخدرات. وهذه العملية الخوت فهي كتدوز من خلال مجموعة من المعاملات المتشابكة واللي كترجع لصاحبها الأصلي بعد اختلاق معاملات معه، وهذا الشيء كيكون على شكل أداء مستحقات عن خدمات صورية قدمها للشركة أو تعاملات تجارية معه مقابل عمولات. والأكثر من هذا الشيء الخوت فإن هذه الشركات المشتبه فيها كتقدم تصاريحها الجبائية بشكل منتظم وتؤدي واجباتها الضريبية، وهذا الشيء باش يغطيو على الشبهات ديالهم. والأخطر من ذلك الخوت فإن هذه الشركات كتسرح بواحد الأرباح واللي كتفوق ما تم تحقيقه بالفعل، بحيث يتم إدخال الأموال المتأتية من أنشطة مشبوهة ومجهولة المصدر في أرباحها لإضافة الشرعية عليها. وبالتالي فحسب مصدر هذا الخبر فإن الأبحاث ما زالت جارية قبل أن تباشر التحقيقات مع أصحاب الشركات المشتبه في تعاملاتها. ودابا الخوت غادي ننتقلوا إلى المحور الثاني
واللي كيتعلق بخبر تفكيك عصابة واللي كتنصب باسم القضاء. كما ان هاد الافراد ديال هاد العصابة فهم كيقسموا الادوار فيما بيناتهم وكيدعيوا بانهم عندهم السلطة على حل القضايا الرائجة، وهذا الشيء كامل من اجل السطو على اموال عباد الله. اذا وفي تفاصيل هذا الخبر فان فرقة الشرطة القضائية التابعة للمفوضية الجهوية بمدينة مريرة اقليم خنيفرة اخيرا تم القبض على عصابة اجرامية واللي كتنشط في النصب والاحتيال باسم القضاء، وهذا الشيء بانتحال صفة ينظمها القانون، من بعد ما تم الايقاف عددا من افراد هذه العصابة. وعلى المعلومات الاولية للبحث فهي كشفت بان هذه العصابة كتكون من 5 افراد ومن ضمنهم امرأة، وهذه العصابة الخوت فهو اختار الزعيم ديالها ينتحل صفة نائب وكيل الملك لدى المحكمة الابتدائية بخنيفرة، وهذا الشيء بالاعتماد على شركائه للنصب على الناس واللي كيقصدوا المحاكم والمتقاضين. كما ان هاد باقي افراد العصابة فهم يدعون التوسط للضحايا عند واحد المسؤول قضائي واللي هو وهمي، واللي هو في واقع الامر زعيمهم، وهذا الشيء من اجل استدراج الضحايا والاستيلاء على اموالهم. وزد على ذلك فان هاد العصابة كانت كتربص وكتبقى سامرة بجنب المحكمة الابتدائية وكتختار الضحايا ديالها بعناية، ومن بعد يتم استدراج الضحية المستهدف وكيوهموه بانه كاين واحد المسؤول قضائي واللي كيشتغل نائب لوكيل الملك بابتدائية خنيفرة واللي يقدر يتدخل ليه في شي ملف ولا في شي قضية لصالحه، وهذا الشيء بطبيعة الحال كيكون بمقابل مبلغ مالي. وهاد الاكاذيب ها الخوت فهم كيستعملوا الوسائل ديالهم لكي يتم تصديقها من طرف الضحية. بالاضافة فان هاد افراد العصابة كانوا كيقوموا بهاد الانشطة ديالهم الاجرامية باحترافية، وهذا الشيء تفاديا لانكشاف زيف ادعاءاتهم، بحيث كيقوموا بتوزيع الادوار بيناتهم بين الوساطة وانتحال صفة مسؤول قضائي، وهذا الشيء من اجل تسهيل استمالة الضحية وباش يطيحوهم في الشبكة ويكسبوا الثقة ديالهم. كما انهم كيدعيوا باللي هما قادرين يحلوا القضايا الرائجة في المحاكم باش يخليوا الضحية المفترض يعطيهم المال المطلوب دون شروط. ومن جهة اخرى فان هاد العصابة تم اكتشافها بناء على شكاية واللي توصلت بها المصالح الامنية من قبل احدى الضحايا واللي كتتهم فيها زعيم هاد العصابة الاجرامية بالنصب عليها، واكدت باللي هو وهمها انه نائب لوكيل الملك لدى المحكمة الابتدائية بخنيفرة، وكذلك طمعها بانه غادي امر الضابطة القضائية بفتح تحقيق في واحد الملف واللي سبق وصدر فيه حكم نهائي. والاكثر من ذلك فهو كيدعي باللي غادي ينصفها وغادي يحقق لها المطالب ديالها مقابل اداء مبلغ مالي، الا انه في الاخير اختفى عن الانظار. وزد على ذلك فمباشرة من بعد ما توصلت المصالح الامنية بالشكاية ومن اللي شافت المضمون ديالها واللي هي معطيات خطيرة، فان مصالح الامن استنفرت مختلف عناصرها وباشرت ابحاث ميدانية واللي تمكنت من ايقاف المتهم الرئيسي. كما انهم قرقبوا على 4 اشخاص من المشتبه فيهم ومن بينهم امرأة. والاكثر من ذلك الخوت فمن خلال التحقيقات مع هاد الموقوفين تبين تورطهم في جرائم اخرى من بينها اعداد وكر للدعارة والخيانة الزوجية والمشاركة فيها. وعلى حسب المعلومات الاولية اللي توصلنا بها فان فرقة الشرطة القضائية باشرت ابحاثا قضائية تحت اشراف النيابة العامة من اجل كشف ملابسات القضية وظروف وقوعها وامتدادات انشطتها الاجرامية باش يحاصروا عدد الضحايا والشركاء، وكذلك باش يلقيوا القبض على كافة المتورطين في النصب باسم القضاء والمشاركة في اعداد وكر للدعارة. كما انهم قرروا احالة هاد الموقوفين ال5 على وكيل الملك لدى ابتدائية خنيفرة لفائدة البحث والتقديم. ودابا الخوت غادي ننتقلوا الى المحور الثالث واللي كيتعلق بقضية الاستاذ محمد الماديمي. كما انه في هذا الملف بانت واحد المعطيات حصرية واللي هي جديدة وكتبشر بالخير ان شاء الله. ومن هذا المنبر المتواضع كنتمناو الله يدير شي تاويل ديال الخير الاستاذ محمد الماديمي.